وناس قالوا ايه رحماني، انت قلت coup d'état militaire. Attention، قلت l'armée doit faire un coup d'état، بصح على بالي مع من نهضر، parce que y a كاين فرق كبير بين un coup d'état militaire et un coup d'état politique. Le coup d'état militaire كيما اللي صرا في المالي، البوركينا فاسو، ما عندوش حياة وما يكملش وما يوصلش. En général c'est des puissances étrangères اللي ضمنوه، accordاوه. بصح un coup d'état politique وين الجيش يتدخل بصح باسم الدستور، بلا ما يكون في الواجهه، ويصرى التغيير السياسي بتفاعل قوى الجيش النازهه دون المواجهه. معناتها un coup d'état مثلا سياسي، c'est quoi؟ C'est que يخرجوا الناس للشارع، بعد ما يخرجوا الناس للشارع يخرج رئيس الجمهورية يقول انا استقيل. Ça c'est un coup d'état politique. نبقاو في الدستور، في la constitution، donc العالم الخارجي، الامريكان، فرنسا، الروس، ما يقدروش يهضروا معنا parce que الله غالب الرئيس استقال، ويجي التغيير السياسي والانفتاح السياسي بطريقة ذكية bien sûr من عند قيادات عسكريه، لانه عمره لا يكون الضعف يشرب الماء. واش معناتها الضعف ما يشربش الماء؟ La faiblesse ne fait pas n'abreuve pas son bonhomme. Ça veut dire tu as un puits، عندك بير، باش تشرب الماء من البير il faut une force، لازم قوه، تهبط البيدون، ترميه لتحت، ت patiner، تطلع وتشرب. الضعف ما يشربش. Donc le levier، la force، le vecteur doit impulser un coup d'État. Réellement, il est militaire, mais de façade, il est politique. كاين فرق كبير بين الانقلاب السياسي والانقلاب العسكري. هذه الأكذوبة الأولى اللي يحكيو لكم عليها الداند والباغاندو والبوقوقو والكوافا. يعني أنا si vous voulez كون يسقسني واحد يقول لي واش تكره، نقول له نكره الكافي ونكره بليس وراه. يعني نحب بليس خير من الكافي، باش نجيبها لكم من الاخر. يعني الكافي عندني il est pire que le diable. Donc tout ce qui se passe في l'Afrique، au Sahel، وفي هاد le croissant، ce que j'appelle انايا d'influence amazigh، على بالنا به من قبل. On savait واش حيصرى من قبل. نهار قلنا ماشي من درك، الجزائر لازمها تكون هي رب المقله في المنطقة تاعها. Ça veut dire حاجة ما تصرى في la zone هذه وما نكونوش فيها، sinon كون يجيو ناس اخرين c'est une menace pour nous. معليش نقدروا نحكيو عليها ان شاء الله. Et j'aimerais bien pouvoir organiser غدوه، enfin ماشي غدوه، mais bon dans la semaine d'après ولا un débat مع des étudiants، parce que انا نحب les questions. في les questions نعرف نجاوب، نهضر وحدي هكذا كي المهابل، نقول حوايج وما نقولش حوايج. J'ai une question, Lies. Oui, Ahmed, تفضل. Est-ce que ces coups d'État vont continuer؟ D'après ce que tu expliques, si les gens, les grandes puissances prennent des positions, la question que je te pose, est-ce que ces coups d'État en Afrique vont continuer؟ سي احمد، je vais te répondre. السؤال نتاع احمد نترجمه بالعربيه: هل هذه الانقلابات العسكرية في افريقيا ستتواصل؟ نعم، oui، ça va continuer selon la volonté des États-Unis، de Paris، de Londres uniquement. Il y a trois pays. C'est pas selon les volontés de Moscou. La Russie ne peut pas impulser un coup d'État militaire. Elle n'a pas la puissance en Afrique. Il y a trois pays maintenant. Il y a Londres et Paris. Les deux premiers pays principaux qui impulsent des coups d'État en Afrique. Maintenant, l'Américaine est entrée comme acteur. علاش؟ Parce que la Russie, elle est entrée comme acteur. D'ailleurs, سي Ahmed, la question se pose. Est-ce que les Russes ne sont pas en Afrique pour justifier la présence américaine? Parce que si les Russes n'arrivent pas en Afrique, les Français et les Anglais ne vont pas accepter l'intervention américaine en Afrique. Jamais. Bravo. Tout à fait, je suis tout à fait d'accord avec toi. يعني هضرتها بالفرنسي. Les Anglais vont jamais l'accepter, Elias. صحيح، نعاودها بالعربية باش يفهمونا الناس بالدرجة. السؤال الذي يطرح هنايا ما نقول لكمش عندي الإجابة ليه parce que نسمى كذاب. بصح السؤال الذي يطرح، هل التواجد الروسي ما جاش بأمر من أمريكا باش أمريكا تقدر تدخل لإفريقيا؟ لأنه أمريكا ما تقدرش تدخل لإفريقيا. علاش؟ لأنه إفريقيا تاع صحابها الإنجليز وفرنسا. بصح كي يجي الروس ويدخل، أمريكا تدخل تقول الإنجليز وباريس جاكم الروس وانتم ما قادرينش، أنا نجي. Donc أمريكا تحوس دير بلاصتها في إفريقيا، وهذا بتواجد روسيا. ما عليناش، خلصنا من les coups d'État. J'espère que افدتكم. Mais enfin, c'est à vous de voir. كاين اسماعيل تي احمد هادي، شوف c'est une question, alors là اكبر question شفتها في حياتي. مسيو رحماني، ما سخفتش على حمص de la rue Petit. اسماعيل تي، الله يعطيك الربح. Bien sûr نسخف اباك سحفه حمص. انا نشرب اباك، انا ماشي double زيت، انا بربع كيلات زيت في la rue Petit. شوف انا كي بديت ناكل الحمص كنا عند moustache في طريق الجبانه. انا نهضر مع اسماعيل تايا، je parle avec personne là. في moustache تاع طريق الجبانه لا كان تعرفوا. وما نهضرش على عمي علاوه. عمي علاوه من بعد كي كبرت شوية adolescent، كي كنت نقرا في رضا نجوز على عمي علاوه كي نلحق عليها لا ما غلقش. Bien sûr la rue Petit، bien sûr نسخف على حمص la rue Petit. انا شوية انا amateur تاع حمص كيما amateur تاع كونياك. الحمص عندي c'est une culture. Voilà اسماعيل تي je t'ai répondu. الحمص وبوزلوف لا؟ Non non، الحمص c'est spécial. Donc اسماعيل تي لا رحت la rue Petit اضرب صحفه حمص بربع كيلات زيت في خاطري، وان شاء الله un de ces jours بالك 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 on mangera ensemble la rue Petit.